في واحد الحي منسي في مدينة إشبيلية القديمة، كان إلياس حل واحد الحانوت صغير ديال إصلاح الساعات القديمة. إلياس ما كانش غير معلم وصافي، كان كيعتبر باللي أي مكانة خاسرة هي في الأصل قلب سكت بسبب شي قصة حزينة. واحد الليلة كانت الشتا كتصب خيط من السما، ويالله إلياس بغى يسد الحانوت دخلت عليه واحد البنت ما عمر شاف بحالها. كانت لابسه manteau gris وعينيها فيهم واحد البريق كيمزج بين الامل والهرس في دقه واحده. حطت فوق الطبلة مكانه الجيب ديال الذهب، الزجاجة ديالها مهرسه، وقالت بصوت هادي: قالوا لي باللي انت هو الشخص اللي كيرجع الروح للحاجة اللي سكتات، واش تقدر تصلح هاد المكانة؟ الياس هز المكانة وغير قاس السنان ديالها حس بواحد البرودة غريبة دازت في يديه. المكانة ما كانتش خاسرة بسبب شي ressort مقطوع، ولكن بان ليه بحال الا هي اللي اختارت توقف. الياس، هاد المكانة وقفت في 5 و7 دقائق، هادي سنين طويله، شنو قصتها؟ ليلى، هادي كانت ديال جداتي، وقفت في اللحظة اللي مات فيها جدي. كان ديما كتقول لي باللي الحب الحقيقي كيوقف عنده الزمان، ولكن انا بغيت نردها تخدم، بغيت نعرف واش الوقت كيقدر يزيد القدام من بعد الفقدان. سيمانه كاملة وليلى كتجي عنده كل نهار، ما بقاتش الهضرة غير على المكاين، ولاو كيهضروا على الروح وعلى الاسرار. الياس اكتشف باللي ليلى رسامه كتعشق ترسم اللحظات اللي كيهربوا، وهو كان كيموت على الثبات. في النهار السابع والريح كيضرب في الجمام الحانوت، الياس قدر اخيرا يحرك اخر ضرس في المكانه، وفجاة بدات كتخرج منها واحد الموسيقى خفيفة وحنينه عمر شي ودن سمعتها. في هذيك اللحظة عينيهم تلاقاو، ما احتاجوش للضوء بزاف حيت البريق اللي كان في عينيهم كان كافي. الياس قرب منها وسولها: علاش كنتي مصممه تصلحيها دابا؟ ليلى ابتسمت بواحد الطريقة غامضة وقالت: حيت اخيرا لقيت سبب اللي كيخليني بغيت الوقت يزيد القدام. حاجة غريبه، المكانة اللي في يدي بدات كدور بواحد السرعة جنونيه والعقارب ديالها كيرجعوا اللور. قلبه بدا كيضرب، شاف في المراية اللي ورا ليلى وما لقاش الخيال ديالها. ليلى بدات كترجع اللور وهي كتلاشى بحال الدخان، وقالت ليه: شكرا الياس، كنت محبوسة في هاد الدقيقة هادي 50 عام، كنت محتاجه غير شخص يبغيني بصدق باش يرجع يديماري قلبي باش نقدر نمشي بسلام. ليلى غبرت. وبقات المكانة في ايد الياس كتنبض بانتظام. الياس ما بقاش فيه الحال، بالعكس ابتسم حيت فهم باللي الحب ماشي ديما هو بنادم يبقى معاك. شي مرات الحب الحقيقي هو تكون عندك القدرة تطلق سراح اللي كتشوف فيه روحك. الحب الحقيقي كيشبه لهادوك الساعات القديمة اللي وقفات، حيت الحب يقدر يوقف شي مرات ولكن ما عمرو كيموت مادام كاين اللي مآمن باللي القلب يقدر يرجع يضرب من جديد.